الشاعرة باسمة بطولي، فلتتفضل. القصيدة الأولى بعنوان لا نهاية. عابد عابد لاح أم إله تجلى؟ أين أجثو وركبتاي المصلى؟ أنا دنيا جعلتني منه بعضا، علني في يديه أصبح كلا. خلتني الشمس يوم كان بعيدا واحتواني، فخلتني فيه ظلا. نعمتي نعمتي أن أشقى به مثل ليل شاقه في هدى الضحى أن يضل. فيه من طيبات وعد حلال كوعود الحرام قسرا محلا. تتنادى به الأقاصي تتنادى به الأقاصي، وكم خلى لهيبا على الجنان مطلى. مثلما لا نهاية لا قليل أو كثير، فعنهما قد أجل. ليته ليته يزاد فأعطي، حين أعطي كأنني أتملى. أنا حسبي مدى دناه حياة من كثير الحياة أن أضمحل. مدار الفصول. وكن يا شاطئي سفري الطويلة، أحب مدى الوصول اللا وصول. هي الأفلاك نقطفها بهضب، وتبقى للأكف المستحيلة. وكن كالحب يعقل أو يرى في تخطيه البصائر والعقول. هو الحلم الجميل أعيده إن أنا حققته حلما جميلا. وأرحل فيك أبحث عنك عني، كما في الري نستجدي الغليلا. أخشاك العباب وأنت فلكي، وأنت إليك ما دمت السبيلا. وفي عينيك قد أهمي وأصحو، أسابق في مروجهما الفصولا. وما أهتم عود أم رحيل، برحبك يعدل العود الرحيل. محطة الريح. حتى وأنت معي حتى وأنت معي كن معي، كطعم الشفاء لدى الموجع. مدى طرقاتي وفي منزلي، ما كفاني أنك في أضلعي. وأغدو كطفلك حينا وحينا أناغيك في لهفة المرضع. أنا المرأة الأرض عطش ترابي إليك، وبالخصب كن مطرعي. وشد بالرجلات بيتي، ليولد مجد الأنوثة في مهجعي. ومهلك ما موضع دست إلا وقلبي في ذلك الموضع.